عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية 11 قل هذا وين كملنا، درنا دورة. راني نفوت، هاني جاي خويا. حفرة منا نوراها تروش وقت المنزل، يعني ضربت le rétroviseur هذا، كاين اللي ضرب le rétroviseur. شوف اللي مازال نصه، الله غالب، الطريق ضيق، يعني مقارين à gauche à droite، الحفر، دير كلشي، éviter الحفر، éviter العباد، éviter كلشي. والحمد لله، النعمة هذه الله أكبر، خير تاع علينا ان شاء الله، ربي يدومها نعمة خير على كاع الأمة الإسلامية إن شاء الله. هاي باينة فيها انه كحلة اليوم. نخرجوا عند اسمه كيسموه، شو كيسموه، نخرجوا عند jardin public، نعودو من جهة بلاطو نطلع. لقينا في طريقنا واحد يبيع اللبن، نشرو اللبن ونروح. حنا اللي تاع اللبن هذيك الكولا على اللبن ماهيش نحملها من جهة الدار. كاين واحد اللبان زوج، واحد داير كولا على اللبن. انا ويت نكره خويا، روح غادي نجي منه، بدلو شوية طريق. انا درنا منا من جهة Place Roux، نكملو tout droit باش نكملو Place Roux ان شاء الله. شي لاك على Place سيبور هذا باش نكون à l'aise. والله هنا القصبة، هاي ولا القصبة فيها، في القصبة سوق القصب. السلام عليكم، حنا غادي نخرجو في barrage، نكمل نحبس نعاود نكمل لكم. سلام. كملنا Place Roux 79، شحال ما يدي باري بلاطو. انا بغيت بلاطو طريق خاوية اليوم الجمعة، اليوم الجمعة خاوية طريق. جيت تحت السوق الغاشي بصح منا شوية خاوية. اكسيارة عليك شحال، اكسيارة ما يخافش، طاكسي يصدم، طاكسي يصدم وما يشوفش فيك زعما هاك ولا normal. شو انت ماشي بنادم ولا انت ما عندكش l'auto؟ ليك بيسورة مقاري لي، ها هو marqué، ها هو ماركوه، هذا هو شكيبي تاع اورو. على بالي تفرج هذا، بارك الله فيك، صحيت خويا. انا ندير indirectement طريق خاوي، غير واحد راه يستاسيوني. la mairie تاع بلاطو هيا لا فوت وقتي غير هنا في ال circulation، من اللي جاي ساعة ودرت ساعة. هنايا مهاجي الهواتف النقالة والتصليح. هنا وراح تاع مهاجي، هذا بالباب الاصفر حداه مهاجي. مهاجي بيع تليفونات هو اللي يدير réparer هنايا، سامسونج هانيك télécom de مهاجي تما. صاي نقول لها تحويسه راه على بالها، يدير لك التخفيض 10%. يسمعني غادي يعيط لي دروك. ولا ال feu vert كاين اللي يخدموا جماعة تليفونات، ما عليه، ما عندك ما ديرها، حل وبيع. كي تخدم عند روحك، معليش تخدم عند روحك، عندك رب باش تخدم، غير خدم. تعالوا علي خدمة عند روحك. هنا غادي نهودو المشتريات تاع الدوزيام. L'académie ونكملو طريقنا. لما انا ثلاثة تاع les vidéos ولا أربعة يستاهلو كتر، لا غلط الظروف. Justement كنت نخطف لكم فيديو ولا زوج ولا short vidéo. على بالك خاص دير كيما هما ولا ما يخلوكش تفوت. هذا هو اللي بيع دجاج غالي 140 mille دجاجة. صاحبي شحال قال لي ما كان. انا ما personnellement ما شريتش عليه، كان الناس يهضروا عليه منا بصح قال لي صاحبي، قال لي ما كان قال لي جاج. انا نبغي هذاك المجمر، هذا الجمر هذاك هو في ديك الريحة تاع la braise. خاطر كنت نحوس على هذاك الشيباني اللي يبيع شامية، مانيش عارف لا وريتها لكم في عندنا ايركات، والله ماني عارف لا وريتها لكم. اسمه حلويات خليفة ماشي خليفة. هنايا ايات خطره حطيت صحابي لما معايا بول هذاك محمد الافريكا وصاحبي يسكنوا هنايا، كان في راسي لقيته هنا مقاري بلاصته هنا في الليل. على الشامية في الليل، الناس ما نبغيش الشامية زعما، نبغي غير رمضان بانت على الشامية تاعه. بسم الله كتر خيره هو تاعي كان الظلمة. فجي قال لي روح ودير فيديو معايا، قلت له ان شاء الله. نخرجوا l'académie والولاية، تما كنا طالعين دوكا دوكا حبه حبه. هذا المنبر نشكر الاخ بشير à l'aise de à l'aise نيم. كنت نهضر معاه غير دروك قبل ما ندير فيديو، كنت نهضر معاه. كتر خيرك خويا وبارك الله فيك. ياسين هنا كانوا يدفعونا، كنت هنا دفعت خويا تاعي هنايا. ايوا الله يجيب الخير، ادعوا لنا التسهيل ان هذا الامر بين الايام المقبلة ان شاء الله، بين سيو هذا الامر ولا هذا الامر. ادعوا لنا ربي يسهل لنا، وهذا ما كان، هذا ما نستاهل. ادعوا لنا، ما نحتاج غير الدعاء من عندكم. بارك الله فيكم. ايوا تهلاو في روحكم، السلام عليكم. سلام. بعدا نعاود لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله.